بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المخلوقين. في إطار الدروس المتلفزة يطيب لأعزائي التلاميذ أن ألتقي بكم في درس جديد، وهو محاولة إصلاح في المغرب. مجالات الإصلاح ومحدوديتها، المجزء الثانية، المحور الثاني، الوحدة السابعة، وهو درس يهم السنة الأولى من سلك البكالوريا، وهو ما هو إلا تتمة لدرس تاريخ المغرب خلال القرن الأولى. هناك خط زمني يوضح أهم الضغوط الأوروبية أو الإمبريالية الأوروبية التي تعرض لها المغرب، والإصلاحات التي واكبت هذه الضغوط. في هذا الخط الزمني نرى وحدة أو عمود خاص بالسلاطين، وعمود آخر خاص بالأحداث التاريخية. فأهم السلاطين الذين توالوا على حكم المغرب خلال القرن التاسع عشر نجد سيدي مولاي عبد الرحمن بن هشام، وسيدي محمد بن عبد الرحمن، والمولى الحسن الأول. فبالنسبة لأبرز الأحداث التاريخية التي عرفتها هذه الفترة، فباللون الأحمر نميز هنا الضغوطات التي تعرض لها المغرب، مع ضغوطات عسكرية تتجلى في معركة إيسلي وحرب تطوان، وضغوطات دبلوماسية تتجلى في معاهدة لالا مغنية، والمعاهدة التجارية المغربية الإنجليزية، ومعاهدة بيكلار، ومؤتمر مدريد. أما بالنسبة للون الأخضر فهو يدل على الإصلاحات التي نهجها المغرب خلال نفس الفترة، وهو بناء معمل السكر، وهي إصلاحات اقتصادية، وإصلاح ضريبي، وهو فرض ضريبة الترتيب، وهي إصلاحات جبائية، وإنشاء مصنع للأسلحة، وهذا إصلاح عسكري. إذا انطلاقا من الخط الزمني ومن العنوان، لدينا أهداف لا بد أن نحترمها، وهي أهداف التعلم. إذا الهدف التعليمي الأول هو تحديد الظروف التي تمت فيها الإصلاحات بالمغرب. الهدف الثاني رصد المجالات التي همتها هذه الإصلاحات، إدراك أهم ما أسفرت عنه هذه الإصلاحات كهدف ثالث، وفي الأخير نجد إدراك ما دور محدودية الإصلاحات في التمهيد لفرض الحماية على المغرب. سنحاول تطبيق النهج التاريخي، والذي هو التعريف، التفسير، والتركيب، لدراسة حيثيات هذا الدرس. إذا في البداية لا بد من السؤال: أين وقع الحدث؟ وهو المكان. إذا المكان هو المغرب. متى وقع الحدث؟ وهو الإطار الزمني، وهو القرن التاسع عشر. الموضوع والحدث، إذا ماذا وقع وكيف وقع؟ إذا ماذا وقع هي الإصلاحات التي قام بها المغرب ونتائجها. إذا كتقديم للدرس عزيزي المتعلم، أو تمهيد للدرس، خلال القرن التاسع عشر، وخاصة في عهد السلطانين أو السلاطين عبد الرحمن بن هشام ومحمد الرابع والحسن الأول، تعرض المغرب لضغوطات إمبريالية. واجه المغرب بسن عدة إصلاحات عسكرية واقتصادية وإدارية وتعليمية، لكنها باءت بالفشل. الأسئلة المقطع الأول. في هذا المقطع سنرى مجالات الإصلاح بالمغرب خلال القرن التاسع عشر. وفي النشاط الأول سنرى أهم الإصلاحات العسكرية التي قام بها المغرب خلال هذه الفترة. إذا الوثيقة 2 عزيزي المتعلم، هناك نص تاريخي، ومهما كان الأمر لقد ترسخت لدى السلطان مولاي عبد الرحمن بن هشام وابنه سيدي محمد ضرورة التفكير في شروط وشكل إصلاحات مماثلة لما تم في المشرق، وإن بدرجات مختلفة. لقد طمح إلى تكوين نواة جيش وطني قادر على تعويض قبائل الجيش وجيش البخاري، اللذين ظل إلى هذا الوقت أساس الجيش المغربي. سبق لك عزيزي المتعلم أن رأيت في الدرس السابق، أو في المحور الأول أو المحور الثاني في المجزوءة الأولى، قبائل الجيش وجيش البخاري. جيش البخاري هو جيش أسسه السلطان مولاي إسماعيل، وقبائل الجيش هي قبائل كان يستعين بها المخزن لإخماد التمردات الداخلية والأخطار الخارجية، ففي المقابل يعطيها أراضي لاستغلالها. إذا في هذا النص عزيزي المتعلم نرى أن من بين الأهداف التي وضعها السلطان عبد الرحمن بن هشام والسلطان سيدي محمد هي إنشاء جيش وطني يعوض قبائل الجيش والجيش البخاري. في الوثيقة الثالثة مظاهر الإصلاح العسكري بالمغرب خلال النصف الثاني من القرن التاسع عشر. إذا هذا الجدول فيه شقين: شق يتعلق بالتكوين والتأطير، والشق الثاني يتعلق بالتسليح والصناعة العسكرية. إذا فيما يخص التكوين والتأطير،
لدينا عزيزي المتعلم أن المغرب قام بإرسال بعثات إلى بريطانيا من أجل تلقي تكوين عسكري. أرسل 200 طالب. وفي سنة 1877 قام بالإتيان ببعثات أو ببعثة فرنسية، وكذلك سنة 1887 قام بالإتيان ببعثة بريطانية من أجل تلقين الجنود المغاربة التداريب الكافية في المدفعية وفي الأسلحة التي تم اقتناؤها من الخارج. في الشق الثاني هناك شراء بعض العتاد العسكري كالمدافع من بريطانيا وألمانيا، وكذلك تم بناء مصنع للأسلحة بفاس دار الماكينة سنة 1888، وكذلك شراء باخرة الحسني وباخرة البشير بكل من إنجلترا وإيطاليا. لدينا بعض الصور التي تدل على أهم الإصلاحات التي قام بها المغاربة خلال القرن التاسع عشر. إذن هناك صورة توحي على تدريب الخيالة، والصورة الثانية توضح تفقد السلطان الحسن الأول لتدريب المشاة، والصورة الثالثة هي تداريب تهم المدفعية، وفي الأخير نجد صورة لسفينة البشير. في الصورة الموالية الوثيقة 5 هنا صورة لأقدم معمل لصناعة الأسلحة بالمغرب، وهو معمل الماكينة. إذن عزيزي المتعلم، أهم الخلاصات التي التي استقيناها من هذا المقطع أو من هذا النشاط. إذن في البداية نجد أن السلاطين قاموا بتكوين جيش نظامي. النشاط الثاني الإصلاحات الاقتصادية. لدينا الوثيقة 6 جوانب من الإصلاحات الاقتصادية التي قام بها السلطان سيدي محمد بن عبد الرحمن. اهتم سيدي محمد بن عبد الرحمن بالقطن والسكر اللذين كان استيرادهما يكلف المغرب مبالغ هامة، فقام منذ 1860 بتشجيع زراعتها في منطقة الحوز، وبدأ يفكر في تصنيع جزء منها، فاشترى سنة 1861 من إنجلترا الآلات الضرورية لذلك، وتم إعداد بنايات ضخمة في مراكش لوضع هذه الآلات، وأمر بالتفكير في توسيع زراعة القطن في مناطق أخرى، وصار يشجع الفلاحين بمدهم بالبذور، بل واشترى من بلجيكا آلة جديدة للحرث، وفي موغادور أنشأ مصنعا لصناعة الورق. المقصود بموغادور هي مدينة الصويرة حاليا. إذن انطلاقا من النص نرى أن النص إطاره الزمني هو في عهد السلطان سيدي محمد بن عبد الرحمن، وموضوع هذا النص هي أبرز الإصلاحات الاقتصادية التي قام بها السلطان. فيما يخص أبرز الإصلاحات نرى أن السلطان اهتم بالزراعات التسويقية كالقطن والسكر اللذين استنزف خزينة الدولة، حيث كانت تستوردهما من بلدان أجنبية. إذن وثيقة 7 جدول نماذج من الإصلاحات الضريبية والنقدية خلال القرن التاسع عشر بالمغرب. لدينا السلطان وأهم الإصلاحات التي قام بها في الجبائية وكذلك النقدية. فنجد السلطان عبد الرحمن بن هشام قام بفرض ضريبة مكوس البهائم، وكذلك قام بقبول تداول الريال الفرنسي والريال الإسباني، كذلك زاد من حجم النقود النحاسية والبرونزية. محمد بن عبد الرحمن قام بفرض مكوس الأبواب والحافر والأسواق، وقام بتحويل الضرائب من عينية إلى نقدية، وقام كذلك بمساواة الريال الإسباني بالأوقية المغربية. مولاي الحسن قام بفرض ضريبة الترتيب، وكذلك ألغى ضريبة المكوس، وقام بتحديد الأوزان في المراسي. وبالإضافة إلى الإصلاحات النقدية أو في الإصلاحات النقدية نجد أنه قام بتأسيس ماكينة فاس لسك النقود النحاسية وضبط أسعار الصرف. بعض المصطلحات الواردة في هذا الجدول: مكوس الأبواب والحافر والأسواق هي رسوم أو ضرائب كانت تفرض على السلع
عند دخولها وخروجها من أبواب المدن والأسواق. ضريبة الترتيب هي ضريبة قام بها السلطان مولاي الحسن، كانت أو جاء بها لتعويض الزكاة والأعشار، لكنها لقيت معارضة من طرف فئات المجتمع. الأوقية أو أوقية هي وحدة حسابية نقدية كانت تؤدي بها الرسوم أو تؤدى بها الرسوم الجمركية، وكذلك كانت تستعمل حتى للأوزان. إذن أبرز الخلاصات التي توصلنا إليها عزيزي المتعلم هي أن من بين مظاهر الإصلاحات الاقتصادية هو تشجيع السلطان محمد بن عبد الرحمن الزراعات التسويقية كالقطن والسكر، وإنشاء مصانع لذلك في كل من الصويرة. كذلك قام بجلب آلات خاصة بصناعة القطن، آلات كذلك تهم الحرث. النشاط الثالث الإصلاحات الإدارية. الوثيقة 8 الإصلاحات في مجال الإدارة. لدينا نص عزيزي المتعلم: إن المجدد الحقيقي لتنظيم المخزن كان هو المولى الحسن، فقد دفعه الحرص على ضمان فعالية أكبر في مراقبة العمل الحكومي إلى إنشاء وزارات جديدة، ومما وقع استحداثه وزارة الحرب ووزارة الشؤون البرانية وأمانة الأمناء التي كانت بمثابة وزارة المالية. كما وقع في نفس الوقت تكثيف الحضور المخزني على الصعيد المحلي، حيث قسمت العمالات القديمة وأحدثت عمالات جديدة، كما عين عددا من القواد في مجالات كانت خاضعة لقواد كبار، يمتد نفوذ الواحد منهم على أقاليم شاسعة يقطنها عدد من القبائل. إذا لدينا مجموعة من المصطلحات. وزارة الحرب هي اليوم بمثابة وزارة الدفاع، ووزارة الشؤون البرانية هي بمثابة اليوم هي وزارة الخارجية حاليا. إذا ما نلاحظه عزيزي المتعلم في هذا النص أن الذي قام بالإصلاحات الإدارية أو في المجالات أو مجال الإدارة هو الحسن الأول، حيث قام بإنشاء وزارات جديدة كوزارة الحرب ووزارة الشؤون البرانية، كما قام بإنشاء عمالات جديدة وعين على رأسها قياد، يعني على رأس كل عمالة. إذن عزيزي المتعلم، أبرز خلاصات التعلم التي نستخلصها: تركيز الإصلاحات الإدارية حول تطوير أجهزة وأدوات المخزن مركزيا ومحليا. فمركزيا نجد إحداث السلطان الحسن الأول مجموعة من وزارات. النشاط الرابع الإصلاحات في مجال التعليم. الوثيقة 9 جاء في رسالة الحاجب موسى بن أحمد إلى عامل سلا محمد بن سعيد السلاوي بتاريخ 6 نوفمبر 1876، وهي مدرسة من تأسيس السلطان الحسن الأول حسب الطاهر الأودي، حيث يذكر أنه درس بها 6 سنوات ضمن البعثة المغربية التي كان ينتسب إليها. وكانت المواد التي تلقوها بهذه المدرسة هي الحساب، الهندسة، التنجيم، الجغرافيا، اللغة العربية، المبادئ الدينية الأولية، لغة أجنبية. والغالب أن هذه المدرسة كانت تكميلية، حيث يقع بها إعداد طلبة مدرسة المهندسين الذين يذهبون لإكمال دراستهم بأوروبا. إذن عزيزي المتعلم، في هذا الدرس نرى أن مصلح ميدان التعليم كذلك نجده هو الحسن الأول، والذي قام بتأسيس مدرسة تهتم بمجموعة من العلوم كالحساب وهي الرياضيات اليوم، الهندسة، التنجيم أي علم الفلك، الجغرافيا واللغة العربية ومبادئ الأولى للدين، وكذلك اللغات الأجنبية. وهذه المدرسة كانت تكون الطلاب من أجل إعدادهم لاستكمال دراستهم بأوروبا. إذن خلاصة التعلم التي توصلنا إليها من انطلاقا من هذا النص أن الإصلاحات التي همت قطاع التعليم خلال القرن 19 هو تأسيس الدولة المغربية عدة مدارس
خاصة في عهد الحسن الأول في كل من سلا وفاس وطنجة، وكانت تلقى بها مجموعة من العلوم كالرياضيات والهندسة والجغرافيا واللغة العربية. تخصيص منح ومكافآت للطلبة المتفوقين، إرسال بعثات طلابية إلى أوروبا. المقطع الثاني: ظروف بداية الإصلاحات في المغرب خلال القرن التاسع عشر. في هذا المقطع عزيزي المتعلم سنرى أهم الظروف والعوامل التي كانت سببا في شروع السلاطين المغاربة في القرن التاسع عشر لبدء هذه الإصلاحات. أمامنا عزيزي المتعلم خط زمني لأهم الضغوطات الاستعمارية على المغرب. إذا خلال القرن التاسع عشر، باللون الأحمر نجد معركة إيسلي وحرب تطوان، وهذه يمكن تصنيفها إلى ضغوط عسكرية، أي أن المغرب شرع في الإصلاحات نتيجة تعرضه لهزائم عسكرية في معركة إيسلي وكذلك معركة تطوان. كذلك لا ننسى أن هناك ضغوط دبلوماسية، معاهدة اللامغنية التي كانت نتيجة لانهزام المغرب، خريطة توضح الحدود المغربية الجزائرية حسب معاهدة اللامغنية، أي في المنطقة التي كانت بها واقعة إيسلي. إذا هذا تحصيل حاصل عزيزي المتعلم، لأنك سبق لك أن رأيت في الدرس السابق أهم الضغوطات التي تعرض إليها المغرب، لكن لا داعي أو ليس هناك إشكال في تذكير مرة أخرى لربط هذا الدرس بالدرس الذي قبله. إذا الضغوط التي تعرض لها المغرب خلال القرن التاسع عشر، نجد ضغوط عسكرية تتمثل في هزيمة إسلي سنة 1944 وهزيمة تطوان 1860، وكذلك التغلغل العسكري في جنوب المغرب. كذلك نجد ضغوط دبلوماسية والتي منحتها الأوروبيين مجموعة من المكاسب التجارية كالمعاهدة التجارية البريطانية المغربية التي وقعت سنة 1856، والتي منحت مجموعة من الامتيازات التجارية للبريطانيين، وقامت كذلك بتقليص الرسوم الجمركية. كذلك نجد ضغوط دبلوماسية التي منحت الأوروبيين مجموعة من المكاسب السياسية، وهنا أخص بالذكر معاهدة بيكلار سنة 1863، والتي قامت بفرض الحمايات القنصلية وكذلك الامتيازات الضريبية أو الإعفاءات الضريبية للأوروبيين. وكذلك نجد مؤتمر مدريد 1880 الذي زاد من تكريس الحماية المان بن هشام وابنه سيدي محمد، وكذلك بعده الحسن الأول، في القيام بإصلاحات شاملة. وكتقويم مرحلي لهذا المقطع حول خطاطة المقطع الثاني إلى فقرة مركزة توضح فيها أهم الضغوط التي المقطع الثالث والأخير: حدود الإصلاحات التي عرفها المغرب خلال القرن التاسع عشر ميلادي. إذن في هذا المقطع سنرى في البداية العوامل الداخلية كنشاط أول. الوثيقة 12: موقف بعض فئات المجتمع من إصلاح الجيش. لقد رفض الأعيان وتجار المدن تجنيد أبنائهم، ودافع جيش البخاري والقبائل على الوضع القائم. فقد سجل جيل إيركمان عضو البعثة العسكرية الفرنسية بالمغرب سنة 1877 أن خدام السلطان مولاي عبد الرحمن لم يتوقفوا عن التساؤل عن الفائدة من الجيش الجديد. إذن في هذا النص سنجد أن الإصلاحات، وهنا بأخص بالذكر خاصة التي كانت تهم إصلاح الجيش، كان هناك من يرفضها والتي لا تصب في مصلحته، وهم الأعيان والتجار وكذلك الجيش البخاري. إذن عارضوا هذه الإصلاحات لأنها ستفقدهم عدة امتيازات التي كانوا يمتازون أو يتلقونها.
إذن أبرز الخلاصات التي يمكن استخلاصها والتي كانت سببا في عدم نجاح الإصلاحات التي نهجها السلاطين المغاربة. إذن أول شيء نتوقف عنده هي أن تكلفة الإصلاحات كانت باهظة الثمن وأسقطت المغرب في دوامة المديونية. نجد كذلك أن مشروع الإصلاحات لقي معارضة من الأشخاص أو أصحاب الامتيازات داخل الجيش أو في الإدارة أو من الأعيان والشيوخ. كذلك نجد موقف بعض الفئات المحافظة من علماء والشيوخ الزوايا التي اعتبرت بعض التدابير الإصلاحية بدعة ومخالفة للشرع، وأخص بالذكر هنا ضريبة الترتيب. النشاط الثاني: العوامل الخارجية. وثيقة 13 مقتطف من رسالة ممثل المخزن موسى بن أحمد إلى القنصل الإنجليزي دورموند هاي 20 ماي 1877. النص يقول: أما العدة البلجيكية التي جلب الأمين المذكور الزبدي عربونها واستحسنتها أنت، يعني بين قوسين دورموند هاي، فإن سيدنا أيده الله لما رآها بديعة استحسنها، واقتضى نظره السديد أولا جلب 10,000 منها لرجال المشاة، ثم لما أمعن النظر فيها وتأملها وجدها مرقعة ومصلوحة، وأن جعبتها من الجعاب القديمة. جون ديرموند هاي هو القنصل البريطاني العام بطنجة خلال الفترة الممتدة ما بين 1845 و 1886، ولعب دورا أساسيا في توقيع المغرب على معاهدة 1850 وكذلك في الإصلاحات التي شهدها المغرب في النصف الثاني من القرن التاسع عشر. إذن انطلاقا من النص نلاحظ أن هذه رسالة، والرسالة هي من ممثل المخزن إلى القنصل الإنجليزي. إذن يوضح فيها أن السلاح الذي ابتاعه المغرب من بلجيكا هو سلاح قديم ومهترئ ومرقع وغير صالح، وهذا كان سببا في فشل الإصلاحات التي نهجها المغرب خاصة العسكرية. إذن كخلاصة لأهم العوامل الخارجية أو الأسباب الخارجية التي كانت سببا في فشل الإصلاحات المغربية، هنا أنها وجدت عراقيل وضغوطات أجنبية. في البداية نجد أن الحمايات القنصلية وتقنينها بهدف التهرب من الضرائب والخروج عن السلطة المخزنية، وهو ما أدى إلى الإضرار بميزانية الدولة والمساس بسيادتها. كذلك نجد أن هناك المعاهدات أو فرض معاهدات تجارية عديدة أغرقت السوق المغربي بالسلع والبضائع الأجنبية، مما أضر بالاقتصاد المحلي. كذلك الغرامات الحربية التي فرضت على المغرب إثر هزيمته في معركة إيسلي وكذلك تطوان دفعته إلى السقوط في دوامة المديونية. كذلك نجد أن البلد كان يشتري أسلحة فاسدة وكختاما للدرس عزيزي المتعلم، نستخلص كخلاصة عامة أن استهدف المشروع الإصلاحي بالمغرب خلال القرن التاسع عشر تحديث البنيات الإدارية والعسكرية والاقتصادية والمالية للبلاد وتأهيلها لمواجهة الضغوط الإمبريالية الأجنبية، لكن لعدة ظروف داخلية وخارجية فشلت الإصلاحات لتبدأ ضغوط جديدة خاصة في مطلع القرن العشرين، مما أدى إلى وضعه تحت الحماية الفرنسية سنة 1912. إذن السؤال الذي سنطرحه: ما هي الأوضاع الداخلية للمغرب التي كانت سببا في وضع أو أدت إلى فرض الحماية على المغرب سنة 1912، أي في مطلع القرن العشرين؟ وكتقويم إجمالي عزيزي المتعلم لهذه أو لهذا الدرس، سنقوم بإعادة تركيب مضامين الوحدة الدراسية على شكل خطاطة. إذن
في البداية عزيزي المتعلم، رأينا المجالات التي همتها الإصلاحات، فرأينا الإصلاحات العسكرية والاقتصادية والتعليمية والإدارية. وفي المقطع الثاني رأينا ظروف بداية الإصلاحات في المغرب، وأعدنا ذلك إلى الضغوط العسكرية والهزائم العسكرية وكذلك الضغوط الدبلوماسية. وفي الأخير وصلنا عزيزي المتعلم إلى أن الإصلاحات كانت نتائجها سلبية، ورأينا الأسباب التي كانت سببا